الدنيا واسكنها مولود عن قولود أنا راسي جاب الشوطة ربي بتين كفرت سر غفر وتربي نجوا مولود أنا خيس شركي جر يا رسول الله غوثا ومددا يا رسول الله عليك المعتمد يا رسول الله فرج كربنا ما رأك الكرب إلا وشرد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما فيديو تنالا يرون مولود خيس مع سياد جرا بلا فديرا ولا كجرا شركي جرا جن وقال سيدنا رجاك فتم احتفال بالمولود النبوي صلى الله عليه وسلم. طلعوا ترجع ربك بني جاني ولك بمني ديراب الآن حضرت ولك بمني طلعت رسولا سبب برتني إما جرا وفي جج إما هم كفتوا وفي بوتج وداف جج رسول خيني سوبا برتني ولك ومن دلا في دير تجت ولد أبد ولين تبد خرب بين قرآن عن دورك دلا في ديرتي ولله كمون انتات حديث الرسول ربي دورك دلا في ديرتي ولله كمون انتات أجنبية وغاني بدان الرهدو ور مولودا غنا خيست وني دلغم وني جيرو الرهدو ساني شركي را قلانتو مالك ترى في ديرات ولله وان شريعه فالله سوق الدون كيس دلغم من منكر وبدع ومخالفات والاحتفال لم يفعله الرسول صلى الله عليه وسلم. مولودا غنا ارغما ربين غون دلو تخيان كبججين غون خار رئيس نياتان خبجن كن ارغما ربي ويا سيدنا مالك سومن تجنان ويا نن كيس دلته رسول ربي صلوات ربي وسلامه عليه ويا نن كيس دلته سنيفين سومنج رسول سومناني خبجميا خبجه وجن اسم ما نياتا بكبوفت نياتان غمر بيدياتني سومنوكم أكلي خير ولا الصحابة والتابعون ولا الأئمة الأربعة صحابان غردان أبا بكر في عمر في علي عثمان كن هندلي تابعون هندلي أتباع تابعين هندلي إمام نفرن إمام مالك أبو حنيفة نعمان بن ثابت أحمد بن حنبل إمام أهل السنة والجماعة إمام الشافعي شمس العالم أدوى الدنيا غنتيزون تكام ولده ورنين بيخني أتيسا ومن قرون المفضلة قرن تجالتون سدين سندل إلى دكاتو كتابة خيزتي سنجر رسينا خيزتي سندقين مولوني إرجع ما ربي تو أمبود إرجع ما ربي أمبود وقع إبتو ببود موتي كتوكو ملك المزفر جاني بيا مصري سنة أمة نصارى أمة كريستانا خدلوت يسوع كريستوس كاولوت نبي الله عيسى عليه السلام خبجوا أركنان نتيو مالك دلوت إرجما خيام كبن نجى لفا خاص نتي نصارى الله نتي يهودا لا في نصارى لا إذا لا اليهود والنصارى هم الضلال المضلين الرجالة والراكان وجل سنيتي ومن يهودا نصارى دين كينيا وما يساند على أوصى قرآن عبادي سلام والعياذ بالله. وكذلك ولا دليل شرعي عليه رقم قرآن في حديثة تقرط تنجر رب قرآن غيثة أمنتي سنيف غوته أمنتي تنا إسلامنا سنيف ودا في سنيف جالد دين كيسن كان خلال سنيف جالد سنيف غوته اتندبرنا الرأي الرسناج قرآن غيثة وني تك إجمالا كان دبتا من نفن حديث غيثة تفصيلا كان دبتا من نفن هندنو دون تجير فهميتينا عقليتينا غبابت قرآن أجبل يا دورا فهمو دمنا
فديت هي الرب فسرنا ربي القرآن خيسر لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد يوني في وانا نسني خن الرتين نقلتهم فتن اسنيتين دبل وانا نسني خن تنيو بكن تاني بافتني مولود فان قوتن اسن الراين كفلجا ilmaan kee maa galtii nyaachifne bakka gaala fuutee mooluudhaa geessu re'ee fuutee mooluudhaa geessu loowwan fuutee mooluudhaa geessu rabbiin ittiin haa nyaattaniif nu uume makluuqa kana duniyaa tana rabbiin duniyaa si kannee ati mooluudhaan goodu tana irraa si gaafachuu ta'a rabbi ittiin kafarta sirraa kafaluu ta'a rabbiin jechuudha ammaas mooluudha kana keessa shirkii jira maaliif يرو رجع يا رسول الله غوثا ومددا يا رسول الله عليك المعتمد يا رسول الله فرج كربنا ما رأك الكرب إلا وشرد لالم شركي جرت يا رجال ربي دير مچو سر بربان يا رجال ربي سر تيركن يا رجال ربي ركو دام فرمات سيني ركو غيسا غرا فرمات سيني بان سمالين ماون غري جامبر كن جلنا رانو بچل چوركو غيسا نباسو كن ارتير كتمو فيسا ودا تنجرو جان سمالين ولو سمع رسول الله هذا الكلام لحكم عليه بالشرك الأكبر والله رسول ربي سلا أجد بيتا شرك جرجود دورة لأن الإغاثة وتفريج الكرب والمدد والاعتماد على الله وحده سبحانه وتعالى خرقوا غيزان مباس خير رتير كتمون قبضم خايوني في ركتن اللي وجزيا من نما أوات نما ركب لله واحد القهر رب مقفا بقدر تغنون درمچولاس الرتير كچولاس ركورا غر فرمادا تنما باسولاس مالتا ناكلين تي مالتا ايغا اما يجيب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء اين يميغا يوغاتي ما نومت مدت خد الدفيس ركبوين يا رب أبي محمد قبري بيز ركبون جب أكما رسول ربي توجان عليه الصلاة والسلام إذا سألت فاسأل الله إذا استعنت فاستعن بالله يوغا ربي خدتشو برباد وارغم صفته في وافر رادي بسوخي ستيس رب مقوف خدت ركو في الراديوس وفائدة أرقم سيفتشو في جلب المنفعة وضفع المضرة وإذا استنتعنت يبقى قرقار سبرباد ركو في الراديوس وفي بلو في دجورة سوقا قرقار سبرباد رب وفان قرقار سفتو رسول ربي سنجي عبد الله بن عباس قور سيجو مولود خنا خيسة واحد وجرا مولود نقوم بدع دارت تسجب بتوس مولود بدع ويا خيسة لف تهون سيجلو كبا ورس چلو كناف أكسين سنجا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا رسول الله غوثا ومددا يا رسول الله عليك المعتمد يا رسول الله فرج كربنا ما رأك الكرب إلا وشرد